السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. طبعا اليوم بدنا نقوم بوضع الإضاءات بالكامل في المشهد، من ناحية إضاءة السكاي إلى إضاءة الشمس إلى إضاءة كورونا لايت. فمن غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3 دي ماكس ونقوم بعمل الإضاءات الكاملة في المشهد. طيب احنا آخر شيء طبعا وصلنا إن قمنا بوضع الماتيريال. طبعا الشيء الوحيد اللي ضفناه هاي البلوكة اللي هي بلوك الكراسي مع الطاولة. راح تلاقوا البلوك في الرابط في الوصف. اللي بده يحمل البلوك طبعا موجود بالوصف. تمام. الآن بدنا نقوم بعمل الإضاءات، والإضاءات اللي احنا راح نقوم بعملها هي 3 إضاءات. الإضاءة الأولى اللي هي إضاءة السماء أو إضاءة السكاي، والإضاءة الثانية إضاءة الشمس، والإضاءة الثالثة واللي هي الإضاءة الكورونا لايت اللي هي راح تيجي في أعلى المجلى أو أعلى المغسلة. تمام. خلينا نتوجه للكاميرا ونروح ننتقل إلى الرقم 8 واللي هي راح تعطينا ال Environment and Effect واللي هي البيئة الخارجية. فاحنا راح نروح على النان وبننزل إلى كورونا وراح نختار كورونا سكاي، نعمل أوكي. الآن مجرد ما عملنا ريندر راح نلاحظ إنه تم إضافة ضوء خارجي. زي ما انتم ملاحظين تم إضافة ضوء خارجي واللي هي إضاءة السماء أو إضاءة الكورونا سكاي. قبل ما كانش عندنا بالمرة أي إضاءة، يعني لو حذفنا الكورونا سكاي كلير وعملنا ريندر زي ما انتم ملاحظين معتم، ما كان عندي أنا أي نوع إضاءة. فلما قمنا بوضع كورونا سكاي أصبح عندنا الريندر مضاء، واللي هي صار في عندي أنا إضاءة جاية من السماء. فأول إشي قمنا بوضع إضاءة السكاي. تمام. الآن أنا بحاجة إني أقوم بوضع إضاءة الشمس. بكل بساطة كمان نفس الشيء، بنتقل إلى الخارج زي ما أنتم ملاحظين، بروح على اللايت، بختار الكورونا، بنروح على كورونا صن، بحدد اتجاه الصن وبرتفع بهاي الطريقة. تمام. الآن نعمل من سي، بعدين نعمل ريندر. الآن راح نلاحظ انه الشط عندي محروق، اشي بسيط، والسبب طبعا هو قوة الشمس. فاحنا كيف بإمكاننا نخفف قوة الشمس؟ خلال عندنا تحت intensity بختار نص، نشوف لو عملنا ريندر الآن راح تلاحظوا انه اخف من قبل. إمكاننا نخفف أكثر، فلنفترض 1%. راح تلاحظوا الآن إنه خف كثير عندي إضاءة الشمس. لو عملنا ريندر زي ما أنتم ملاحظين خفت عندي إضاءة الشمس جدا، يعني وكأنها شمس على غيم بنفس الوقت زي ما أنتم ملاحظين. ولكن إحنا بدنا نقويها شوي، يعني تقريبا خليها تقريبا فلنفترض 5 أو خليها 9. نعمل ريندر. أوكي تمام. أنا فلنفترض إنه أنا هيك ممتاز عندي، يعني شكل الشمس هيك أنا ممتاز عندي، ولكن إحنا بحاجة إن نحركها إشي بسيط فقط علشان أنا بدي يجي الخيال يعني أكثر على هاي الجهة. فننتقل من البيرسبكتيف، بحرك الشمس وبنزل الشمس إشي بسيط، نزلها إشي بسيط، بحركها بهاي الطريقة. من الكاميرا نعمل ريندر زي ما انتم ملاحظين، نقلي ضوء الشمس في هاي الجهة. تمام. طبعا احنا الآن بحاجة أن نقوم بوضع
اللي هي الإضاءة العلوية أو إضاءة الكورونا لايت. فكمان الماتيريال مش مبينة عنا، خلينا نتأكد من الماتيريال. اوكي، نتأكد. تمام، احنا هون مختارين الريل وورد ماب سايز، بتشيلوا تأكدوا انه الصح مش موجود عليها. هاي فقط تستعملوها في حال مكتبة الكورونا ريندر فقط، بينما في حال المابات العادية او الصور ما تستعملوها. فخلينا نرجع على اليو في دبليو ماب، نقوم بعمل واحد 5 في 5 في 5. اوكي، فقط نتأكد. تمام. الآن لو عملنا رندر مرة ثانية، تمام. الآن زي ما حكينا بدنا نقوم بوضع اللي هي إضاءة الكورونا لايت. فبنرجع الآن من البيرسبكتيف، راح اختار اللايت، كورونا لايت، اوتو جريد، بحدد السناب، نختار ريكتانجل اللي هي المربع، نلغي السناب، نختار فقط هاي الطريقة. تمام. نيجي من التوب فيو مع الاف3، نيجي لإعدادات الخاصة باللايت اللي عنا. فإحنا بنحاول على قد الرفوف نقوم بعمل اللايت. تمام. ننتقل للكاميرا، نعمل F3 من البيرسبكتيف، نقوم بعمل روتيت، نعمل رايت كليك على أساس إنها تعطيني 45 درجة. أوكي، لازم نحدد عليها. تمام. الآن زي ما انتم ملاحظين الشعاع جاي عندي بالأسفل. بحرك فقط هاي الطريقة. الآن نستكمل الإعدادات الخاصة باللايت. بلغي أو خلي الفيزابل دايركتلي لأنه أنا بدي إياها تبين فعليا، وبعدين فقط بخلي الجنراليتس كاستكس مع الفيزابل دايركتلي فقط لا غير. تمام. الآن راح أنتقل للون. راح نختار طبعا اللون دافي 2000 بهاي الطريقة. لو اجينا نعمل من الكاميرا نعمل رندر، نشوف كيف قوة الإضاءة. اوكي، عنا الإضاءة جدا محروقة، فأنا بحاجة إني أخفف من قوة الإضاءة. بدل ما هي 50 نفترض 2. نعمل رندر. اوكي، زي ما انتم ملاحظين بلشت تعطيني، بس بدها كمان أقوى شوي، يعني نخليها 5 أو 10. نفترض 5. نعمل رندر. تمام. هيك طبعا زي ما انتم شايفين قمنا بعمل الإضاءة الخارجية مع إضاءة الشمس، وأيضا الإضاءة الكورونا لايت. زي ما انتم ملاحظين كل شيء مبين عنا. طبعا رح نيجي بالحلقة الجاية إن شاء الله رح ننتقل اللي هي الإعدادات الخاصة بالرندر مع الأشياء النهائية الخاصة بالرندر، واللي هي رح تتضمن الإكسبوجر مع الهايلايت مع الكونتراست، ساتوريشن، اللتس، أيضا كمان البلوم أند جلير اللي هي الشعاع الخاص بالشمس.
فهذا كله رح نقوم بتطبيقه في الحلقة الجاي إن شاء الله. بس طبعا زي ما شفتوا قمنا بوضع الإضاءات بالكامل، من ناحية الإضاءة السكاي إلى إضاءة الصن إلى إضاءة هي الكورونا لايت. وأيضا كمان لازم تنتبهوا من ناحية الماتيريال طبعا في إشي، لما أنا عملت كوبي لليو في دبليو ماب، عملتها كوبي انستنس، وهاي غلط انكم تعملوا كوبي انستنس. تحاولوا انكم تعملوا فقط كوبي عادي، لانه بالانستنس اذا انت قمت بتغيير اي شيء من اليو في دبليو ماب راح يقوم بتغيير على اليو في دبليو ماب الثاني. وبس بتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب القناه، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. سلام.